بثمن ساندويتش واحد ديال الشاورما تقدري توجدي في دارك هاد les sandwichs هادو كاملين، كيجيو مذاق رائع الاكثر من رائع، وتمتعي ليا بهاد المذاق الشاورما الغزال. بالنسبة اللي عندها توابل شاورما واجدين، ما تحتاجيش لهاد التوابل اللي غادي نعطيك، تقدري غتزيدي غير الحامض واحد يوغورت طبيعي. هنا غنحتاج واحد نص كيلو ديال صدر الدجاج، غنقطعهم شرائط بحال هكا، غنضيف لهم واحد تعصيره ديال الحامض بمقدار ديال واحد 2 معالق كبار، غنزيد لهم الكمون نص معلقه، غنزيد نص معلقه د القرفه، الخرقوم، القزبر يابس، القعقله، الابزار غندير غير راس معلقه، ما غاديش نكثر. وغادي نحتاج البابريكا والملح حتى هو على حسب الذوق ديالكم، الزنجبيل الا كان عندك طري يكون احسن، ما كانش طري ماشي مشكل، مركز الفلفل الاحمر حتى هو كنديروه، الموطار، البصله بودر، ثومه بودر، وياغورت طبيعي بدون سكر. صافي، هنا هذا هما التوابل كاملين. غادي نخلطوا هاد الكمية هذه كامله، يعني انا هنا ما احتاجيتش نخليه ليلة كامله، فقط درت واحد 3 ساعات. صافي، غنخلطوا هاد الكمية هذه كاملة وغادي نخليوه يرتاح. كتجي هاد التتبيله اكثر من رائعه. الا عندك القرنفل المدقوق يكون حتى هو احسن تزيديه حتى هو، انا هنا ما كانش عندي ما درتوش. هنا في واحد المقله اولا في واحد الكاسرونه هكذا ما تكونش كتلصق، درت واحد الكمية ديال الزيت ضفت عليها داك الشاورما وكتبقى كطيب هنايا. صافي، هنا كنبقاو كنحركو هاد الدجاج حتى كيطيب، راه كيطيب دغيا وما كيحتاجش الوقت بزاف باش يطيب. هنا الريحة كتكون غزاله، طالعه غزاله الريحة منه. وهنا صافي الدجاج تقريبا راه طاب كي كتشوفوا دابا. هنا الدجاج راه طاب وداك المريقه كتقلى اللي فيه كتقلى مزيان وكتختار. وصافي، دابا بقى ليا غير غنطفي عليه حيت الدجاج صافي هنا طاب، وغادي ندوز باش نمونطي les sandwichs ديالي. هنا كناخذ الخبز العيش وكندير فيها واحد معلقه ديال الثوميه، كندهنهم بالمعلقه ديال الثوميه، وغادي نضيف لهم هذاك الدجاج اللي طيبنا. ديروا الكمية اللي نتوما كتقدوا عليها. انا هنايا درت البصله، واحد البصله عسلتها بحال هكذايا، هذيك كتكون اختيارية. وهنايا كنضيف الفريت. بالنسبة للمخلل، حنا ما كيعجبناش المخلل هكذا بزاف، فانا شديته وقطعته طريفات صغيورين وضفته على داك التوميه وزدتها واحد شوية د الحار. هو هذا كي كتشوفوا كنمونطيوهم بهذه الطريقة ساهله. هنا في هاد المقيله تكون بحال هكذا، ولا لا عندكم هذيك البانيني حتى هي مزيانه. كتبقاي كتمونطي les sandwichs ديالك وكتحطيهم كيتحمروا. غنكمل هنا هاد الكمية هادي كامله، كنمشي كنمونطي sandwich ب sandwich وغادي نحطهم يتحمروا مزيان. صافي، كي كتشوفوا هنايا كيبداو كيتحمروا، كنقلبهم من جميع الجوانب، راه كيجيو غزالين. ها نتوما غتشوفوا، وتبارك الله، يعني داك الكمية ديال الدجاج خرجت لي 12 les sandwichs، ما شاء الله كانوا كثارين، والمذاق مذاق غزال بزاف. نتمنى ان شاء الله يعجبكم، ونتمنى ان شاء الله تجربوا هذه الوصفة وتردوا عليا، ونتلاقاو ان شاء الله في la vidéo جديد، وتهلاو في راسكم.